السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي عندهم فيلات، اللي كيبغيو يضويو الجرادي ديالهم، اللي كيبغيو يضويو المساحات الخارجية ولا المداخل ديال الفيلا، عندنا لكم هذا الحل اللي هو حل ممتاز. projecteur ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس كيجينا بقوة 300 واط، IP 66، يعني مقاوم للشتاء والغبره، زايد انه المنظر ديالو زوين، يعني الديكور ديالو زوين، يعني واخا ديرو في الواجهة ديال الفيلا ديالك كيعطي واحد المنظر اللي زوين. انت شوف كيفاش كيركب، كيجي بحال هكا على هذا الشكل، زايد انه ال qualité ديالو مزيانه، الكادر ديالو كله من الالومنيوم، الكادر ديالو اللي صحيح كيبقى بارد في الحرارة، وفيها الزجاجة هذه مقاومة للكسر. الزجاجة سيدي راه مقاومة للكسر، هي صحيحه تبارك الله، وكيجي معاه كلشي في كرتونة وحده، كيوصلك بحال هكا على هذا الشكل. الكرتونه فيها العلامة التجارية ديال ارفاديس اللي مطبوعة حتى في ال projecteur هنا، كتجي معاه télécommande والفيسات والشوفيات، يعني كيوصلك كامل مكمول، وعندك هاد ال télécommande باش تحكم فيه كيف ما بغيتي، مع حتى اللوحة ديال الطاقة الشمسية اللي كيشارجي في اقل وقت ممكن. اللوحة ديال الطاقة الشمسية اللي monocristal والقوه ديالو 30 واط باش يشارجي في اقل وقت ممكن، زائد انه ال projecteur كيشد لك ليلة كاملة من الاضاءة المتواصلة، يعني ما كيخويش بك وسط الليل. كتبروغرامي على الاوتوماتيك على هذا الشكل، كتخليه ملي كيغرب الشمس كيشعل، ملي كيطلع الصباح كيطفى، كيبقى الليل كامل هو خدام. الا بغيتي تطلب ال projecteur ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس، دخل الموقع arvadis.ma ولا الرابط راه كيكون هنا اسفل الفيديو، ولا تواصل معنا على رقم الهاتف ولا الواتساب، ولا الناس اللي كاينين في كازا او قراب لكازا يجيو عندنا المحل اللي كاين في الدار البيضاء البرنوصي بالضبط في حي القدس en face مع مدرسه فلكي، ومرحبا بالجميع.